Salam alaikum. On se retrouve dans une nouvelle vidéo concernant fiscalité des entreprises. اليوم وصلنا للدوزيام بوان اللي هي الديترميناسيون de la base imposable. حنا ديجا شفنا لو شون دابليكاسيون ديال الياس، يعني شنو هما لي زونتربريز اللي داخلين في لامبو وشكون هما اللي معفيين وشكون هما اللي اور الشون. دونك بما ان حددنا لي سوسيتي اللي اوبليغاتوارمون امبوزابل، عاده كندوزو لا باز امبوزابل اولا شنو هي لا باز اللي غادي نحسبوا عليها هاد لامبو سور لي سوسيتي. دونك غادي نشوفوا في لا ديترميناسيون de la base imposable les produits non imposables ou les charges non déductibles. Donc la base imposable qui est obtenue par différence entre les produits imposables et les charges déductibles. Cette base est appelée le résultat fiscal. Donc l'IS qui طبق على résultat fiscal. كيفاش كنحصلوا على هذا الريزولتا فيسكال؟ هي الفرق ما بين برودوي امبوزابل وشارج ديدكتيبل. غتقول لي شنو هما هاد لي برودوي امبوزابل ولي شارج ديدكتيبل، هما اللي غادي نشوفوا توتالور ملي نشوفوا بعدا كيفاش كتحسب الريزولتا فيسكال. دونك الريزولتا فيسكال قلنا هو الفرق ما بين هادوك لي برودوي اللي داخلين ولي شارج اللي حتى هما تيكونوا منقوصين داخلين. كيفاش كنحصلوا على هاد الفورمول؟ غادي ندوزو ليها من كونطابيليتي اللي هي الريزولتا فيسكال كتساوي ليا الريزولتا كونطابل. حنا ديجا عارفين شنو هي الريزولتا كونطابل، وهما لي برودوي موان لي شارج اللي تيكونوا عندنا كونطابيليزي في الكونطابيليتي ديالنا. كنزيدو عليهم لي ريانتيغراسيون اللي هما لي شارج نون ديدكتيبل، وكنقصوا منهم لي برودوي نون امبوزابل اللي هما لي ديدكسيون. داكوغ، من بعد نقدروا كنقصوا واحد لو روبور ديفيزيتير او كاو العام اللي فات كان عندي هذاك الريزولتا اولا هذاك لامبو بالضبط خرج ليا ديفيسيتير، يعني خرج ليا بالموا ما غنخلصش الدوله كنتسالها. داكشي اللي كنتسالها حنا ديما عارفين بان ما غاديش تعطيه لينا فلوس، وبالتالي كتقول لينا سيروا حتى العام الجاي ونقصوه من الريزولتا او كاو خرجت لكم هذاك لامبو خرج لينا بوزيتيف، يعني فيه منين نقصو. داكوغ، دونك en commençant par les produits non imposables عندنا ثلاثه ديال لي برودوي non imposables. عندنا لي ديفيدوند، prime d'assurance vie déjà versée ou les profits non imposables. Donc à part هاد لي 3 راه كاع لي برودوي sont imposables. يعني لي برودوي d'exploitation اللي كتعرفوا فيهم اللي فيه chiffre d'affaires، لي برودوي accessoires، عندنا لي برودوي financiers، دوك لي برودوي ديال لي تيتر، les gains de change, les intérêts, les produits non courants, les فيهم les produits de cession ou les subventions. Donc هادشي تيكون كله داخل ما عدا هاد لي 3. les dividendes. les dividendes هما هذاك provenant اللي كيجينا من distribution ديال البينيفيس. علاش ماشي imposable على هي لحقاش ديجا كيكون فيه واحد الغوتوني على سورس اللي هي لا taxe sur les produits des actions TPA. يعني راه ديجا دار عليهم واحد لامبو، ما غاديش نديرو عليهم واحد امبو اخر. داكوغ، عندنا البريم داسيرونس في ديجا فيرسي اون كا دو ديسي. دونك كاينين ديجا اللي كيديروا لاسيرونس على الحياه ديالهم، يعني كيحددوا واحد لا بيرسون اللي او كا او فاش كيتوفى هو كيشد هذيك لا سوم اللي تجمعات ليه. داكوغ، غير باش يبقى مطمن عليهم انسي دو سويت. دونك كاين اللي كيديرها لمرتو، كاين اللي كديرها لراجلها، كاين اللي كيديروا شي حد في وليداتو ولا شي حد في الوالدين. دونك هاد البريم راه ماشي برودوي امبوزابل. الا لقينا في الكونطابيليتي اننا دخلناها خاصنا نقصوها. داكوغ، عندنا اوسي لي بروفي نون امبوزابل au cours de l'exercice N et qui عندنا aussi les profits non imposables au cours de l'exercice N et qui sera imposé plus tard. Produit constaté d'avance, تكونوا déjà عارفينه. Donc le produit constaté d'avance هو فاش كناخذ واحد البروفي et il concerne deux exercices à la fois. شويه من هاد l'exercice وشويه من l'exercice الجاي. Par exemple مثلا تخلصنا في اللويي كريم مثلا شي لوكال ديالنا وتخلصنا فيه وخلصونا مثلا 6 mois. هاد 6 mois مثلا فيهم 3 mois ديال n و 3 mois ديال n plus 1، يعني فيهم لو mois 10 11 12
و 1 و 2 3 ديال العام الجاي. دونك هاد لي 3 موا ديال العام الجاي نو كونسيرن با ليكزارسيس اون كور، وبالتالي ما خاصوش يكون برودوي اللي هو امبوزابل وكنحيدو هادوك لي 3 موا. اللي مازال ما شادش هاد لي برودوي كونستاتي دافونس راه كاينين، غنخليه لكم في لابار دافو، نمشيو تفرجوا فيه باش تفهموا مزيان لو كور. داكور. دونك عندنا هاد لي 3 ديال لي برودوي كي سون non imposable. ندوزو لي شارج non déductible. دونك باش واحد لا شارج تكون déductible خاص يكونوا فيها 4 ديال لي كونديسيون. داكور. غتشوفوا واحد لا شارج تشوفوا بان هاد لي كونديسيون ب4 فيها راها déductible، شي وحده فيهم ما كايناش راها non déductible، وبالتالي خاصنا نزيدوها على الريزولتا كونطابل باش نحصلوا على الريزولتا فيسكال. Donc, il faut que la charge soit engagée dans l'intérêt de l'exploitation. يعني لصالح الشركة، يعني لصالح l'activité اللي كدير l'entreprise. ما تكونش شي charge خارج l'activité normale اللي كدير l'entreprise. Il faut qu'il corresponde à une charge effective et qu'elle soit appuyée par des justificatifs. يعني ماشي تنقول تلقى واحد لاستامب وغادي نقول الفيسك بان هذيك راه شريت بها واحد لي موبيليزاسيون وفين هي الفاكتور، ما عنديش فاكتور. نو، خاص تكون شي حاجه اللي هي ايفيكتيف كاينه فعلا، وباش كنعرفوا بانها كاينه تكون عندها بيس جوستيفيكاتيف ديالها، يعني كتكون عندها الفاكتور. il doit être engagé au cours de l'exercice كما قلنا بالنسبه لي برودوي كونستاتي دافونس، حتى لي شارج كونستاتي دافونس ما داخلينش في لي شارج ديدكتيبل. داكوغ. يعني خاصها تكون في هذاك ليكزارسيس اللي خدامين فيه فقط، ماشي ليكزارسيس اللي فات وماشي ليكزارسيس اللي جاي. Elle doit avoir une incidence négative sur le patrimoine de la société. يعني خاصها تكون واحد لا شارج اللي كتنقص ليا. داكوغ. يعني شارج حنا عارفين التكلفه راه غتنقص ليا من هذاك الشيء اللي عندي. داكوغ. شريت واحد الحاجه راه غتنقص ليا من الفلوس اللي عندي. وكذلك لونتربريز راه الا دارت شي شارج راه غادي اوتوماتيكمون غادي يكون عندها واحد لانسيدونس نيجاتيف، يعني غادي تنقص ليا من داكشي اللي عند لا سوسيتي. الا ما نقصاتش راها ماشي شارج ديدكتيبل. دونك نشوفوا شكون هما هاد لي شارج نون ديدكتيبل، يعني لي شارج اللي الا شفتوهم في ليكزارسيس ديالكم خاصهم يتزادوا للريزولتا كونطابل باش نحصلوا على الريزولتا فيسكال. علاش؟ لحقاش يكونوا دي شارج اللي ما داخلينش، وحنا عارفين بان الريزولتا كونطابل كناخذوا لي برودوي كنقصوا منهم لي شارج. هذيك لا شارج اللي نقصوها وما خاصهاش تنقص باش حنا ما خاصهاش تنقص غادي نزيدوها اوتوماتيكمون بغا تولي ليا صفر وبحال لا ما نقصناهاش. داكوغ. دونك عندنا لي شارج نون جوستيفي c'est-à-dire achat sans facture. عندنا les dépenses supportées dans le seul intérêt personnel des associés. L'intérêt personnel des associés, c'est-à-dire par exemple مثلا هذاك لو ديريجون ديال لا سوسيتي شرا باغ اكزومبل طوموبيله ليه ماشي لا سوسيتي، دونك ما خاصوش يدخلها في لي شارج ديال لا سوسيتي لحقاش هي شي حاجه اللي هي بيرسونيل. Les cadeaux publicitaires dont la valeur dépasse 100 dirhams TTC. Donc, l'entreprise عندها الحق باش تعطي دي كادو بوبليسيتير، يعني تيكون فيهم اللوغو ديالها، يعني باينين بان ديال لا سوسيتي باش كدير بوبليكاسيون باغ اكزومبل تعطي دي ستيلو ولا كتعطي دي اجندا، مي ا كونديسيون الى لا فالور ديباسات 100 درهم تي تي سي راه ما كتبقاش شارج ديدكتيبل، خاصها نون ديدكتيبل، وبالتالي خاصها تغيانتيغرا، خاصها تزاد. داكوغ. هاد لي كادو الا كانوا نون بوبليسيتير اوسي ما داخلينش في لي شارج ديدكتيبل، يعني بوبليسيتير يعني تيكون فيهم السميه اللوغو ديال لا سوسيتي ماشي خاوين ما فيهم حتى شي حاجه. Les dons aux œuvres sociales qui dépassent 2 fois 1000 du chiffre d'affaires. Donc les dons en argent ou là en nature octroyés aux œuvres sociales des entreprises soit privées ou la publique تيكونوا déductibles مي في حدود 2000 ديال chiffre d'affaires du donateur ديال l'entreprise اللي غتعطي هذاك لو دون. Assurance de vie contractée au profit de l'entreprise sur la tête des dirigeants حتى هي charge non déductible، يعني assurance de vie اللي كتكون دارت على حساب لي ديريجون. اما بالنسبه للبيرسونيل فهي كتكون déductible لحقاش كتعتبر complément de salaire.
L'IR sur salaire, l'impôt sur les sociétés, TVA récupérable, donc هادو حتى هما كيكونوا non déductibles لحقاش ce sont des impôts اصلا ما غاديش نديرو عليهم impôt اخر. Salaire ne correspond pas à un travail effectif, يعني ما يمكنش شي حد اللي هو ما خدامش فعلا ويتعطى salaire ويدخل في لي شارج. parfois كيكونوا دي dirigeants اللي كيديروا لي فام ديالهم salaire وهما ما تيكونوش خدامين في l'entreprise, donc ce sont des charges non déductibles. Les tantièmes ordinaires يعني هذاك 13e mois تا هو charge non déductible لحقاش هو participation للريزولطا. Amende, pénalité et majoration حتى هما ce sont des charges non déductibles, يعني مثلا تعطلنا على البيمون ديال لامبو جاونا دي ماجوراسيون ولا مثلا شي حد خرق القانون, دونك شي حاجه اللي هي هذيك خاصها تخلص من عندك انت ماشي من لا سوسيتي. داكوغ. Les charges constatées d'avance, يعني أي charge اللي ما ne concerne pas l'exercice en cours راه ماشي charge déductible, يعني خاصنا نخلصوا فقط لي charge ديال العام اللي حنا خدامين فيه. ما نديروش دي charge اللي هما constatées d'avance بحال الويي payé d'avance, خلصنا دي موا ديال العام الجاي من غير هذا العام, دونك ما كندخلوهمش في لي charge déductibles. Les intérêts rémunérant les comptes courants des associés si. Donc, au cas où خدينا un crédit, هادوك les intérêts, ce sont des charges. Mais كاينين عندنا des conditions باش يكونوا déductibles. أولا خاص le capital doit être totalement libéré, يعني le capital خاصو يكون كله تعطى. D'accord. Donc déjà شنا la libération ديال الكابيتال في الكونتابيليتي د سوسيتي اللي مازال ما فاهموش يرجع ليها. دونك الكابيتال توتالمون ليبيري, يعني فاش كنجيو كندخلو لهاديك لا سوسيتي بان كابيتال بواحد راس المال خاص يكون كله تحت. مثلا كنا متفقين على 10 مليون, ما نكونوش عاطين مثلا غير 7 مليون وباقي لنا 3, خاص تكون ديك 10 مليون كلها ايفيكتيفمون تجابت. داكوغ. خاص لو مونطون توتال ديال لي سوم ريمونيري ما يكونش اكسيد لو كابيتال سوسيال, يعني هذوك لو مونطون اللي غنبقاو نخلصو ما يديباسيش ليا راس المال ديال لونتربريز. و لو طو ديال الريمونيراسيون ما خاصوش يكون فايت ليا لو طو اللي كيكون حاطه اوتوريزي بار لا لوا. La différence du règlement des dépenses en espèces égale ou supérieure à 10 000 dirhams. Donc حنا اصلا عارفين بان اي charge supporté par l'entreprise للمونطون ديالها كيساوي لي 10,000 درهم او لا اكثر, خاصو يكون بشيك باغي نون اندوسابل ولا افي د كوميرس ولا فيرمون ولا بروسيدي الكترونيك, ما يكونش اون اسبيس. دونك الا كان اون اسبيس فات ليا داك لو مونطون, ديك لا ديفيرونس يعني مثلا خلصنا 15000, ديك 5000 كتكون شارج نون ديدكتيبل كنحيدوها. داكوغ. ما يمكنش لينا نفوتو 10 000. Les entreprises qui acceptent des règlements en espèces au-delà de 20 000 dirhams encourent une amende de 6% du montant de la transaction. يعني aussi إلا حنايا تخلصنا بالاسبيس بمونطون أكثر من 20 000 كاينة واحد لاموند ديال 6% من المونطون ديال هذيك لا ترانزاكسيون. L'amortissement des véhicules de transport de personnes dont la valeur totale supérieure à 300 000 dirhams TTC par véhicule. Donc l'amortissement تيكون déductible. نتوما عارفين ديجا شنو هو l'amortissement, ce sont des charges ديال هذيك l'amoindrissement ديال شي immobilisation عندنا. Donc تيكونوا déductible à condition خاصهم يكونوا comptabilisés وهذوك اللي بيان يكونوا حتى هما amortissables, لحقاش حنا عارفين كاينين دي بيان نو amortissables, ويكون هذاك لو بيان ابارتيان ا لونتربريز ديال لونتربريز ماشي ديال شي حد, مثلا شي طوموبيل ديال شي ديريجون ولا. مي الا كانت لا فالور ديال الفيهيكول دو ترونسبور ديباس 300000 درهم تي تي سي, لامورتيسمون ديالو كيكون نون ديدكتيبل. لا ميم شوز بالنسبه الى كنا دايرين لوزين ولا لوكاسيون, حتى هي لا ميم كونديسيون. Cette limitation n'est toutefois pas appliquée pour les locations par période n'excède pas 3 mois non renouvelables. يعني إلا كنا غادي نكريو هذاك الفيهيكول ولكن واحد المدة ما فايتاش ليا 3 mois, même si يكون le montant dépasse 300 000, même si يكون le temps ماشي 20%, donc هاد la limitation
هاد لا كونديسيون كتحد ليا في هاد لو كا هذا. Les véhicules utilisés pour le transport public. Donc le transport public راه باين اللي كيكون هاز بزاف الناس. Le transport collectif du personnel, le transport scolaire راكم عارفينو. Les véhicules appartenant aux entreprises pratiquent la location de voitures. يعني الناس اللي l'entreprise اللي اصلا كتكري طوموبيلات ما كيطبقش عليها هاد القضيه هذه ديال لامورتيسمون ما كيكونش ديديكتيبل. وحتى لي زامبولانس حتى هما ما كيطبقش عليهم هاد لامورتيسمون ما تيكونش ديديكتيبل. Les dotations aux amortissements des immobilisations non amortissables. Donc les immobilisations non amortissables راه ما كيكونوش ديديكتيبل هذه راه باينه. Les dotations aux provisions. Si la dotation non précisée et individualisée يعني لو dotation اللي كنديروا لي provisions خاصهم يكونوا des charges اللي هما باينين nettement précisées et individualisées. D'accord? Les dotations pour des risques assurables يعني فاش كنديروا هاد لا دوتاسيون على حساب شي ريسك اللي هو ديجا دايرين ليه لاسيغونس. دونك بما اننا دايرين ليه لاسيغونس راه ما خاصناش نديروا عليه الاحتمال ديال انه يضيع. دونك نتوما عارفين ان البروفيزيون سو سون دي شارج اللي هما بروبابل. مي انا راه داير لاسيغونس على واحد الحاجه واخا تضيع ليا راه داير عليها لاسيغونس. دونك علاش غندير عليها البروفيزيون؟ دونك ماشي ديدكتيبل. دوتاسيون اوسي بور لي زيموبيليزاسيون اللي هما امورتيسابل. دونك لي زيموبيليزاسيون امورتيسابل ما كنديروش عليهم لي بروفيزيون. هادشي ديجا غتكونوا عارفينه. لي بروفيزيون بور غارونتي يعني كنديروا دي بروفيزيون على شي حاجه بور غارونتي. مثلا ان كليون كنتخلص كنتسالو شي حاجه وكندير لا غارونتي عليه وندير عليها البروفيزيون. دونك هادو سون دي بروفيزيون là des dotations des provisions qui sont pas déductibles. Aussi les provisions pour propre assurance. Donc ce sont des charges اللي هما باينين يعني ما تيكونوش لصالح l'entreprise. تيكونوا صالح مثلا هذاك لو ديريجون. تكون شي حاجه اللي هي ما واضحاش. تكون شي حاجه اللي هي ما خاصهاش دار راه ديجا مديور عليها مثلا l'assurance les provisions pour congés payés. دونك هادو سو سون دي شارج اللي هما نون ديدكتيبل ما تيكونش فيهم شي كونديسيون من هادوك لي كونديسيون اللي شفنا في الاول. دونك ندوزو للرابور ديفيسيتير. Le rapport déficitaire. Le déficit réalisé au titre d'un exercice donné peut être déduit du bénéfice de l'exercice suivant. يعني إلا كانت عندي شي déficit يعني هاد العام ما عنديش bénéfice اللي غنحسب عليه لامبو. عندي déficit. دونك شنو كنديرو؟ ما كنخلصوش لامبو لا سوسيتي كنخليوه العام الجاي فاش يكون عندي bénéfice وغنقصو منه. إلا كان هاد البينيفيس n'est pas suffisant et est déduit de celui de l'exercice d'après. إلا مثلا عندي هذاك لو ديفيسيت كثر من داك البينيفيس اللي حققت هذا العام يعني واخا نقصتو من البينيفيس بقى عندي ديفيسيت مازال كنحيدو من العام الجاي ainsi de suite dans la limite de 4 ans يعني في حدود 4 سنين. مثلا انا عندي ديفيسيت في 2006 كان عندي بينيفيس في 2007 نقصتو باقي عندي ديفيسيت. غنقصو من 2008 وباقي عندي ديفيسيت. نقصتو من 2009 وباقي عندي ديفيسيت. غنقصو من 2010 وباقي عندي الديفيسيت. غنحبس ما غاديش نزيد نقصو مازال من العام الخامس. داكوغ دونك 4 سنين ماكسيموم من نهار بدا ليا لو ديفيسيت. Limitation ديال 4 ne s'applique cependant pas au déficit correspondant aux amortissements qui restent déductibles sans aucune limitation de délai. يعني هاد لا ليميتاسيون ديال الديفيسيت ديال الياس ما كيطبقش على l'amortissement. إلا كانت l'entreprise si l'entreprise a connu une longue période déficitaire. دونك بقى عندها الديفيسيت مده طويله. مثلا هاد العام ديفيسيت والعام الجاي حتى هو كان عندي العام اللي فات ديفيسيت وهاد العام حتى هو ديفيسيت. يعني ما عنديش البينيفيس باش نقص منه اصلا الديفيسيت. اشنو غادي نديرو؟ Il a intérêt à commencer par imputer les anciens déficits hors amortissement non encore prescrits. Si le résultat fiscal est toujours positif, il peut commencer par imputer les déficits correspondant à des amortissements en commençant par ceux des exercices les plus anciens. يعني كنت عرفت واحد لونغ بيريود ديال ديفيسيت. نقولوا عرفنا واحد ديفيسيت من 2000
وربعة مثلا كان عندي ديفيسيت 2005 قطع مع نقص داك الديفيسيت جاني ديفيسيت اخر 2006 كان عندي عاوتاني ديفيسيت و2007 عاوتاني ديفيسيت 2008 مثلا عندي بينيفيس. دونك من الاحسن اننا نقصوا الديفيسيت القديم دونك باش نكونوا مستفيدين. دونك كنبدا بالديفيسيت ديال 2004 باش تبقى لي ديك 4 سنين نبقى خدامه بها ديك لا ليميت ديال 4 سنين. حتى الا جينا مثلا حيدنا الديفيسيت ديال 2006 وباقي عندي الديفيسيت راه 4 سنين غادي نحبس. باغ كونطخ الا حيدنا ديال 2004 دونك في 2005 راه باقي عندي ديك 4 سنين و2006 كذلك. جيسبر تكونوا فهمتوا هاد لو ريبور ديفيسيتير وجيسبر لا باز ديال الكالكول ديال الياس حتى هي تكون واضحه. غادي نحبسو هنايا على بروشين فيديو ان شاء الله. au revoir.